حاجة مميزة قوي إن العرب بيشجعوا بعض في كأس العالم، وخصوصا المنتخب المغربي اللي وصل قبل نهائي كأس العالم. يا ترى هم العرب أصلا بيشجعوا بعض ليه؟ في حين إن الأوروبي ما بيشجعش أخوه الأوروبي. تعالوا نشوف النهاردة هم ليه بيشجعوا بعض. تعالوا. ليه بتشجع المغرب وأنت مش مغربي؟ نحن العرب لازم نشجع بعض. من وين؟ من الامارات. طب بتشجعت المغرب في كأس العالم؟ شجعت المغرب. أنت فلسطيني شجعت المغرب ليه؟ بدعم اي منتخب بيدعم فلسطين، تمام؟ هاي ومنتخب المغربي يدعم فلسطين. نشجع الفريق المغربي لان اخوه واحنا دمنا دم واحد ودم عربي واحد شعوب واحده. والله اخواننا واهلنا وندمنا ونحن مغاربه. طب شوف نحن دول عربيه خلينا نشجع بعض. لأن الروح يعني التشجيع بيجي بشكل لا إرادي. لأنهم عرب، نحن امه واحده وحابين نكون امه واحده، عشان هيك نحن رحنا وراهم. نشجع مصر، نشجع المغرب، اي منتخب عربي. أي منتخب عربي. أفريقي. الله عليك الله عليك. شوف أخوي عربي فأكيد راح أشجع العربي. إحنا أمة واحدة. إحنا أمة واحدة يعني ما يعني احنا الحمد لله اللهم لك الحمد، احنا يعني دول عربيه متشابكه الحمد لله اللهم لك الحمد، دمنا واحد. اشتراك باللغة، بالدين، بالثقافة، بالعادات. ليه الأوروبي ما بيشجعش الأوروبي مع إن العربي يشجع العربي؟ ان نحب العرب وهم يحبونا، اما الاجانب ما عندهم هالسوالف، كلها نفسي نفسي. دم واحد. احنا كلنا دم واحد. والله ما أعرف. صعب صعبه. والله هاي الموضوع شكله فيه عنصرية. لان العرب كلهم على ايد واحده، هذه الاجانب كلهم يحقدون على بعض. فات العرب يوقف جنب اخوه. خاصه بالقلب بالروح. نحن عندنا العرب كنا متعاونين بعض، كنا فاهمين بعض على ايد وحده الحمد لله. المنتخب المغربي إيه يوصل النهائي باذن الله. إن شاء الله بإذن الله. وياخذ البطولة؟ باذن الله. كلنا كأمة عربية كلنا شجعنا فرقنا، دي ميزة مش هتلاقيها غير في الفرق العربية. مفيش فريق أوروبي هيشجع فريق أوروبي تاني عشان هم أوروبيين زي بعض، مفيش فريق آسيوي هيشجع فريق آسيوي تاني عشان هم آسيويين زي بعض. احنا الوحيدين اللي بنتعامل مع فرقنا إنها بتمثل أحلام أمة في كأس العالم.